que x tend vers 2 moins égale à moins 1 égale à f de 2. Ouais. Donc, si on passe à la dérivabilité, on va tester maintenant la dérivabilité à 1. Alors, lorsqu'on veut calculer la dérivabilité en un point, on fait limite lorsque x tend vers 1, f de x moins f de 1 sur x moins 1. Alors, limite lorsque x tend vers 1 plus, ça donne 3 moins 2x. 3 moins 2x, non, c'est pas difficile. 3 moins 2x moins 1 sur x moins 1. Donc, la limite égale à moins 2. وعندي d'abord à droite égale à moins 2, وعندي f' à gauche de 1 égale à 1. Donc, f est dérivable à droite et f est dérivable à gauche, mais puisque la dérivabilité à droite n'est pas dérivable à ce point, donc f n'est pas dérivable au point 1. Donc, Ashraf, il a écrit حتى كون خدينا لو كا ديال دو فيرمي خاص تكتب لا كونتينيتي à gauche حيت في à gauche et à droite f كتختلف. خديناها ouvert. fermé من الجهة ديال 3. بصح حنا خصنا نتستيها يعني تستيها من جوج جوانب، ولكن إذا كانت عندي إكس يعني دو داخلة، ولكن إذا كانت بجوج بيهم فيرمي فدونك إكس كونتينيو لا، ولكن بلاتي دابا غتكون إكس إف إي كونتينيو أ دوات و إف إي كونتينيو أ غوش، ولكن ماش ضروري تكون إف إي كونتينيو في ديك لو بوان، حيت على حساب واش ديك أ دوات إيكال أ غوش إيكال ديك إف دو أن. حيت باغ إكزومبل دابا إذا كانت عندي واحد لا فونكسيون نول بحال حيت إذا كانت عندي باغ إكزومبل عندي واحد لا فونكسيون نول ولكن ملي كنوصلو لديك أن كترجع لي باغ إكزومبل دو، باغ إكزومبل هذا غير واحد المثال. الوغ في الليميت ديال قلنا في دو كترجع لي لا من بوان، المهم في واحد لو بوان اكس زيرو كترجع لي اف ديال اكس زيرو ايكال 2. المهم دابا في دو بلس غيكون عندي لا يعني كونتينيو يعني زيرو، وعاوتاني في اليسار غتكون زيرو، ولكن هذيك اف ديك اف ديال اكس زيرو ماشي هي نيت هذيك الليميت، دونك ما نقدروش نقولوا انها كونتينيو. يعني بحال تكون عندنا واحد الخط ولكن يكون عندنا هذا بحال واحد الختمه ولا شي واحد الدوره هذا عاد كان غرافيكمون بحال الخاتم، ما عرفتش كتقولوا. Ici, même si on a considéré les deux intervalles ouverts le 2, هنايا راهم كتبوا f de 2 تكرا موان 1 يعني فيريفاو بلي نورمالمون هادشي كان خصو يتكتب، ولكن هما تفيريفات وقيلا اوغالمون، حيتاش الا جينا نشوفو الليميت في 2 موان راه موان 1 والليميت في 2 بلس راه موان 1 و f de 2 ديجا هي موان 1. دونك هنا سوا زيدنا ديك ليغاليتي هنا وهنا، سوا ما زيدنا، سوا خليناهم هيدا وكتبنا حتى f de 2 راه ça revient au même. وي سي سا بالضبط. المهم ديك لا كونديسيون ديال ليميت ا غوش ليميت ا دوات خصها تكون ضروري كتساوي لي الاف ديال ديك اكس زيرو. سورتو الانترفال. دونك اذا كان باقي ما كاينش شي سؤال ندوزو ليكزارسيس 4. Alors l'exercice 4, on a la formule de la moyenne. Oui. Soit f une fonction continue sur AB. J'ai une fonction intégrable sur AB, où g de x tel que g de x supérieur ou égal à 0 sur qu'il existe واحد epsilon, المهم واحد epsilon ولا واحد المهم واحد la constante qui appartient à AB tel que
الانتيغرال من ان بي اف دو اكس جي دو اكس خاصها تكون كتساوي لنا اف ديال هاد ابسيلون ولا صح الكلام ديال فوا الانتيغرال من ان بي جي دو اكس قال لك هاد اف ديال هاد ابسيلون هي ابلي موين بونديري دو اف. دابا هادي خصنا نبرهنو عليها هاد ليغاليتي هادي. دونك حنا شنو عندنا عندنا اف اي كونتينيو سور ا بي تنجبروه شنو هادي ايتا شكرا ايتا. الحمد لله ما بقاش نقول لا ابسيلون. يلا اذا واخا دابا اف ايتا هي لا موين بونديري دو اف داكو. ندوزو لا كوريكسيون. دابا حنايا عندنا اف كونتينيو سور واحد لانترفال ا بي. اذا نقدروا نقولوا دونك هادشي هذا كي امبليك كو اف اي بورني اي اتان سي بورن. بمعنى غيكون عندي واحد ام و ام كبيره كي ابارتيان ار تيل كو صحيح هاد اف دو اكس غتكون بورني بمعنى اف دو اكس ما بين ام بوتي ام اي كونت ام يعني كي ابارتيان ا بي. دابا حنا بما انها قلنا دابا حنا هي بورني قلنا انها بورني بما انها اتان سي بورن شنو زعما اتان سي بورن بمعنى غنجبر واحد الفا واحد بيتا اللي كنسميو لين ا بي كاري بمعنى الفا كنسمي ا بي وبيتا كنسمي ا بي. هذه هي ديك المعنى ديال ديك هذيك تلكو هاد اف دو الفا غتكون كتساوي لي ام وهاد اف دو بيتا كتساوي كبيره تلكو هاد ام صغيره هي لانف ديال اف دو اكس سور ا بي بمعنى هي مينيموم و ام كبيره هي سوب ديال اف دو اكس ا بي سور ا بي دونك هي الماكسيموم. دونك حنا شنو غنعملو دابا حنا عندنا جي دو اكس اي بوزيتيف بما انها بوزيتيف نقدر نضرب اف دو اكس جي دو اكس دونك نقدر نضرب وتحافظ لي ليغاليتي ديالي. دونك انا ملي غنضربها اف دو اكس فوا جي دو اكس صافي غنضربها في لي دو كوتي وغنعمل لانتيغرال من لانتيغرال من ان بي اف دو اكس جي دو اكس دي دو اكس ديك ام كبيره دابخي اش كتسمى لا لينياريتي نقدر نخرج ديك ام كبيره ونعمل ا بي جي دو اكس دي دو اكس وغنعمل ام يعني ام صغيره لانتيغرال من ان بي جي دو اكس دي دو اكس. عارف بحال قلنا باغ بوزيتيفيتي اي انتيغاليتي حيت ملي دخلنا لانتيغرال يعني حنا عندنا هاد الخاصيه ديال بوزيتيفيتي نقدروا ندخلوا لانتيغرال تبقى لينيغاليتي معطى. دابا هنايا اون فا ديستانغي دو كا. بروميير كا هو بدا كان عندي بي الانتيغرال من ان بي جي دو اكس دي دو اكس ايكال زيرو حيت دابا حنا محتاجين اننا نقسمو حيت حنا ملي غنقسمو يعني غيكون عندنا دو كا اما غيكون عندي يعني خصنا نتفاداو ديك لو كا وإذا كانت عندي الانتيغرال من ان بي جي دو اكس دي دو اكس ايكال زيرو. دابا إذا كانت عندي هاد الانتيغرال ايكال زيرو وحنا عندنا ما تنساوش ان جي دو اكس عندنا بوزيتيف دونك بما انه بوزيتيف وعندنا الانتيغرال ديال الجي ايكال زيرو دونك راه الجي دونك راه لا فونكسيون جي اي نول. بما انها اي نول دونك الانتيغرال من ان بي اف دو اكس جي دو اكس فوا دي دو اكس ايكال زيرو. الوغ دونك دابا الانتيغرال من ان بي اف دو اكس جي دو اكس دي دو اكس ايكال اف ديال ايتا فالانتيغرال من ان بي جي دو اكس دي دو اكس. دابا ديك حيت يعني هاد ليغاليتي غتكون صالحه واذا كانت هاد الانتيغرال ايكال زيرو حيت الانتيغرال راه ايكال زيرو بالنسبه لو بروميير كوتي يعني ديك البروميير كوتي ايكال زيرو وبالنسبه لو دوزيام كوتي اللي على اليسار ديك جي دو اكس ايكال زيرو دونك الانتيغرال دو زيرو اي زيرو. بالنسبه للدوزيام كا اذا ما كانش عندنا ايكال زيرو دونك اذا كانت هاد الانتيغرال كيخالف لي زيرو اذا شنو غنعملو غنقسمو طبعا عليه حنايا دابخي بما ان عندنا بحال اللي قلنا اف اي كونتينيو سور ا بي دونك الي بورني اي اتان سي بورن بما ان اتان سي ام كبيره غتكون عندي كتساوي لي واحد اف ديال شي حاجه ديال واحد باغ دابا حنا خدينا هنايا واحد بيتا يعني ام كبيره عندي كتساوي لي واحد اف بيتا وام صغيره عندي هنايا كتساوي لي واحد اف ديال الفا. دونك هنايا عندي اف اي كونتينيو اذا عندي الحق نستعمل تي في اي يعني تيوريم دي فالور انترميديير بما انني عندي واحد لا فالور ما بين اف دو الفا و اف دو بيتا دونك il existe واحد il existe تقدر ترجع تقدر تهبط وصلنا
كاينة تكملة تماك.